الله اعلم. المهم هو ان ال client ما يخلص والو. معنا واحد l'ATK اللي déjà ركبنا ال active sound، speaker واحد وال baffle الصغير ال extra كيما شفتي الطوموبيلات اللي قبل. رجعات علاش؟ باش نفاو ولا شي يعطي لهاد الجهة هادي نيشان، الصوت كيخرج من هنايا. هادي مازال في بلاصتها. صراحة راه هادي RS 3 عا في ال look. Vlog جديد في يوتيوب. هاد ال volant هذا حنا اللي خدمناه بهاد ال couleur. بغيتي تشوفوا ديالاش، واش من طوموبيل وكيفاش كان، سير الانستغرام وتمشي تشوفوا. دابا اللي عندنا اليوم واحد ال vlog spécial غيكون على les active sound Thor. بالنسبة les active sound Thor درنا déjà عليهم review كيفاش كيخدم في واحد المرسيدس GLE. بالنسبة لديك المرسيدس هضرنا على les détails techniques، ما دخلناش معاكم بزاف د الحوايج اللي هما l'installation. Les active sound ملي كنهضروا عليهم غنشوفوها في بزاف ديال الطوموبيلات. صراحة راه هذه RS 3 عا في ال look، ماشي moteur essence. هذه اسيدي A3 ديال المغرب بديازل، ولكن مولاها مركب ليها بطبيعة الحال. تقول لي الديازل ماشي هو l'essence، اش جاب شي متفق معاك. بالنسبة للموتور ديال l'essence ماشي هي ديال الديازل، لكن ملي كنعطيك واحد ال look والصوت ما كاينش automatiquement الا دخلت لك l'active sound تقدر تشوفها في الطريق. شريت واحد l'active sound اللي هو خطير وبالضبط Thor ودرناه فيها، راه يقدر نتلفك صح ما تعرفها ديازل او l'essence الا كنتي passionné او لا متبع طونجي كودين. الا كنتي متبع طونجي كودين ما اتلفش. حاجة وحده اللي غيبانوا لك ما راكبينش هما les rétroviseurs. Les rétroviseurs ديالها ما راكبينش حيت غيدير لهم l'hydrocarbone او l'hydrographie باش يبان فيهم داك ال look. دابا حنا الحلقة ديالنا spéciale على l'active sound Thor، les détails techniques، واش كيركب في اي طوموبيل، واش ضروري تكون طوموبيل ديازل ولا حتى l'essence، وعلاش كنركبوه وفين كنركبوه. هادو بزاف الحوايج نشوفهم في هاد الحلقة وهاد ال vlog. تبع معايا حتى الاخر، دوز حيد راك مقيد. دايرة double V عليها l'active sound. كاين ثلاثة الانواع، ماشي الانواع الماركة اللي كنهضر عليهم، كاينين ثلاثة ديال les combinaisons تقدر ديرهم. كلاسيك هو l'active sound غيكون فيه speaker واحد، يعني غيكون فيه واحد بحال هذا اللي كتشوف، baffle واحد baffle كبير ب la carte son ديالو. وكاين ال combinaison الثانية هو كتزيد عليه هاد ال baffle الصغير اللي هو extra، ما كيجيش مع le pack، يعني مع le kit هذا كيمشي extra. بغيتي تزيدو الدور ديالو هو ال pop and bang، وعاد تسمع ويبان لك الفرق ان شاء الله. وال combinaison الثالثة هو double speaker، يعني يكونوا عندك جوج بيفان كبارين وتزيد معاهم ال baffle ال extra اللي هو الصغير اللي كيعطي ال pop and bang او لا كيعطي واحد النبرة الصوت خطيرة. خلينا نشوفوا l'installation فين غنركبوا في هذا الاودي، وجايين طوموبيلات اخرين ندخلهم لك في هذا ال vlog ان شاء الله. غنانستاليو بزاف الطوموبيلات، غنهضروا على طوموبيل ومن بعد ال résultat final غتشوف ديال كل وحده ان شاء الله. دوز حيد راك مقيد. بالنسبة للحالة ديال الاودي A3 نركبوا ليها baffle واحد ان شاء الله، speaker واحد راه ثقيل، ها ثقيل. ملي كنقول لك baffle speaker واحد هذا الا حليناه غنلقاو فيه ال baffle ديال بحال ديال الموسيقى اللي كتعرف. على l'active sound حبست الفيديو قطعته باش تدخل هاد الفقرة هادي، حسبها بين قوسين. علاش؟ حيت جابتها occasion مزيانه، occasion اللي ما كتعاودش. شنو هي؟ كنت كنهضر على ال baffle باللي speaker راه فيه baffle الوسط بحال ال baffle الموسيقى، وهذه occasion مزيانه تشوفوا معنا مباشرة على الهواء عبر الاثير على موجات 199 ديال طونجي كودين. هادو بيفان اولا les speakers ديال la marque Thor، هادو سيدي غيدوزو garantie، وقع فيهم مشكل علاش الله اعلم. المهم هو ان ال client ما يخلص والو، ولكن حاجة وحده طلبوا لنا طور نحلوهم باش يديروا لهم diagnostic ويشوفوا المشكل مناش باش ما يتعاودش مع client اخر. اما هادو دايزين garantie 100%. حليناهم وقلت هذه هي l'occasion باش نبارطاجي معاك كيجي من الداخل. شي راه فيه vrai هو haut-parleur او لا baffle، ولكن راه la marque ديالو طور، ما تلقاش JBL ولا Harman Kardon. شي l'aimant ديالو كبير double، وشو la structure ديالو كيفاش دايرة اللي كتخلي الصوت يخرج ما يخرجش من الغنار، فهمتيني؟ شوف هاد اللقطة صعيب تشوفها في شي بلاصة في راسك، صعيبة بزاف محال تشوفها. حليناهم لقينا البيفان ما مخروقين ما والو، ما داخل لهم لا ما لا والو. المشكل اللي وقع باقي غالبا هادو يقدروا نصيفطوهم لشركة Thor ال fournisseur l'usine باش يديروا لهم diagnostic من الاحسن ليهم. هذه هي الطريقة اللي مسلكاهم، حيت علاش حليناهم كانوا كيتوقعوا يقدروا يلقاوهم مثلا مقطعين ولا شي حاجة، ملي ما كاينش داكشي غالبا غيطلبوا لنا، المهم انا مع ال support ديالهم غيطلبوا لنا باش نجمعوهم ونصيفطوهم لهم وكل ال service garantie ديالهم ولا diagnostic ولا المهم يقلبوهم. المهم حنا عندنا هو يعطيونا des speakers جدادين بلا ما يخلص ال client ريال. et voilà هاد اللقطة راه قلت لك محال تشوفها في شي بلاصة. يلا كمل الفيديو على طور، وما تنساش تخلي شي commentaire، شي حاجة بانت لك ماشي هي هذيك ولا شي حاجة بانت لك هي هذيك. يلا زحيد راك مقيد. هذه اللي مسجلين فيها الاصوات ومفلترين ومقادين باش كتعطي كتكونيكطا مع l'application، وهي كتعطي الصوت لهذا ال baffle هذا. وال baffle قد ما ركب قدام قريب l'échappement والشاكمه راه مزيان. يلا ندوزو l'installation directe ان شاء الله. installation ديما كتجي من القدام، راه واحد 90% ديال les installations ديال الطوموبيلات كاملين كيتانستالاو في القدام، في بلايص فين كاين les CAN bus. Les CAN bus هما les câbles اللي كيديو les signaux بزاف les boîtiers في الطوموبيل، وكاينين منهم بزاف. خصك تختار ضروري ال CAN bus اللي كيكون lié مع ال pédale d'accélération، حيت ال baffle ما يمكنش انت تدور contact ويبقى خدام، خص يمشي مع l'accélérateur. كسيريتي خص هو ياكسيليري، نقصي ينقص، كنتي في ال ralenti كيعرف راسو في ال ralenti، كراطيتي ال vitesse كيدير داك ال pop and bang. هادشي كامل باش كيعرفوا ب les CAN bus اللي كيتانستالا فيهم. Les CAN bus حنا كنتبازاو généralement على واحد ال fichier عندنا ديال كاع الطوموبيلات، كيكون عند الناس اللي كيبيعوا Thor، الناس اللي كيبيعوا la marque Thor كيكون عندهم، كيتعطى لهم من عند شركة طور، كنتبازاو عليه، هو اللي كندخلوا ليه باش كنشوفوا كل طوموبيل فين كيتانستالي. ولكن كاين بعض المرات مع l'expérience ومع الخدمة ما كتبقاش تدخل تشوف هاد ال détail، تدخل ال fichier صافي automatiquement انت راه كتعرف تانستاليه. واخا تجي طوموبيل جديدة كتكون عارف بلي هاد ال type ديال les CAN bus هما اللي كيتانستالي فيهم. انا نوريك les CAN bus دابا ان شاء الله. هاد الطوموبيل تبارك الله راه جديده، راه double V، شتي شوف جديده، راه ما عمر مركب عليها شي واحد، حتى الريحه ديال la maison باقا فيها. شنو هي ريحه la maison؟ هو ريحه الجديد فاش كتشري الطوموبيل، داك ريحه البلاستيك. اللهم بارك. نهضروا على ال groupe فولكسفاغن، ماشي ضروري على الاودي. سمح لنا استاذ ما نقدروش نجاوبوك حيت كنصوروا vlog. نهضروا ديما على ال groupe فولكسفاغن. Les installations في ال groupe فولكسفاغن généralement كيتانستالاو في جهة حيت les CAN bus ديال ال groupe VAG كيكونوا في جهة ال conducteur، في هذه البلاصة بالضبط هنايا. Voilà، بالنسبة les CAN فين كيكونوا، فين الاغلبية كتبرونشي فيهم. المهم حنا دابا نحاولوا نجبدوا les CAN من ال schéma، الا ما لقيناهمش بال schéma نمشيو بداكشي اللي حنا عارفين ونوريهم لك. واغلبيه عندي كنديروا ال test، يعني نحط l'Active Sound غنحطو ان شاء الله في الارض، ماشي ضروري تانستالا في الطوموبيل، يدوز après installation في الارض، نبرونشي ونكونيكتيو l'application. نتاكدوا بلي l'installation عندنا مزيانه راه خدام، نتاكدوا من ال matériel راه ما فيهش حتى défaut، يعني ال baffle الصغير وال baffle الكبير، عاد نديروا l'installation correcte، يدوزوا les câbles من بلايصهم، باش ماشي تدوز ال câblage وتبدا تبوندي وتجمع في الاخر يطلع لك défaut كاين في ذاك ال baffle، حيت les défauts كاينين سواء في طور ولا في اي marque. راك عارف كتخرج طوموبيل جديدة من la maison في شي marque مرسيدس كيديروا واحد ال rappel، جيبوا لينا طوموبيلات، راه كاين واحد ال mise à jour مثلا نديروها نفس ال plan، ما خصناش نطيحوا فيه حتى يمشي ال client عاد نعيطوا. هنا نتيستيو وهنا نشوفوا، وراه عنده عام ديال la garantie ضروري كاينه في طور، عنده عام ابتداء من النهار اللي كيركب فيه عنده عام la garantie، يعني حنا نعطيو كلشي مزيان، الا كان فيه défaut ما يخرجش من هنا فيه défaut، ولكن الا وقع ليه شي مشكل عنده 12 شهر ان شاء الله. مثل l'installation ديال l'Active Sound نحاول نشوفوا les CAN اللي مانستالي فيهم مع بعضياتنا. OK، فين هما هاد الجوج هادو؟ شنو هما هاد الجوج؟ دا من بعد يتبوندا هادشي كامل، وخص يدوز câblage مع هاد الجناب كامل، غيمشي حتى للور فين يتبرونش ال baffle. قبل قلت لك حنا كنديرو ال pré-installation قبل زعما نبداو الخدمه، كنديرو ال test ديالنا sur place هنايا. Démarrer، connecter ليا l'Active Sound. انا حطيت لك المايك هنايا واخا شوية بعيد، نشوفوا على الله، نشوفوا مع بعضياتنا دابا. OK، نحاولوا نكونيكتيو من جديد. سيري سيري دابا كتسمع الصوت ديال l'Active Sound، baffle واحد اللي هو ال baffle الكبير، نزيدو معاه ال baffle ال extra ونسمعوا الصوت واش يتبدل. Voilà، نحاولوا نديروا دابا معكم ال test. كما كتشوف هنا البيفان بجوج، ال baffle الكبير والصغير. اول حاجة. غنديروا المايك، نحاول نديروه بعيد شويه، ما خصناش نقربوه للطوموبيل باش ما يتسمعش داك الصوت العجيب والرهيب. نسدو الطوموبيل، نسدو كاع ال coffre، ما يتسمع زعما الصوت. بغيت نقول لك coffre manuel، صراحة خصنا نركبوا لها coffre automatique هادي. OK، دابا l'installation دايزه، بقى لنا على البيفان فين كيلصقوا في التحت ديال الطوموبيل. نحاولوا نخدموهم وندير لك démonstration، يعني الا حيدنا هذا ال baffle الصغير واش الصوت غيتبدل ولا لا. سير démarrer. دابا راكبين بجوجهم. اجينا محمد، محمد دخل الطوموبيل، سيري سيري سيري. حيد ال baffle الصغير دابا، سيري سير سير، رجع ال baffle الصغير، سيري. انا عيبان لك الصوت كيتبدل، نحاول نحيدو. عيبان لك ال baffle الصغير كيعطي واحد النبرة في الصوت خطيرة صراحه، كيزيد واحد ال pop and bang، وعاد تزيد الحاجات الاخرى مازال ما درناش ومهمة كت impacter على الصوت. شنو هو l'emplacement بلايصو؟ راك عارف ملي كتكون ال baffle راكب تحت الطوموبيل كيضرب الصوت ديالو في الارض عاد كيخرج، ماشي بحال دابا خارج الهواء الطلق، يعني الصوت دالع تقدر ما تسمعوش. وحاجه اللي خص ضروري تعرفها ومهمة هو ان الصوت في الميكرو وفي التليفون وفي الفيديو راه ما عنده حتى علاقة مع الواقع، راه كتوصلك 50%. باش نكونوا واضحين راه ما كتوصلكش. صاي سكت سكت، راه كتوصلك 50% من الصوت، ما كتوصلكش 100% كما كنسمعوا حنا هنايا. كنحاول نقرب لك من الصورة وصافي. نساليو هاد الاودي A3 او ال RS 3 ونشوفوا الطوموبيلات اخرين اللي جايين. نديروا هاد الحلقة خاصة ب les active sound ونشوفوا بزاف ديال الطوموبيلات. حاجة اخرى مهمة ما هضرناش عليها هما هاد les supports اللي كيجيونا مع ال kit ديال l'active sound. هادو هما باش كيركب ال baffle الاول والثاني، ضروري خص يكونوا، الا ما كانوش تمحن في الركبة. والتركيبه حتى هي كتلعب دور في la garantie. اول حاجة يسولونا عليها طور نهار اللي كيوقع مشكل في l'active sound هي صور ليا فين راكب وكيفاش راكب. الا ما راكبش ب les supports ديالو، ما راكبش في les normes ديالو، ما عندكش garantie. داكشي علاش الا شريتي active sound عند طونجي كودين من الاحسن تركبو عند طونجي كودين باش كتبقى محافظ على ال garantie ديالك. من بعد l'installation ديال l'active sound طور نسميوها ال RS 3 صافي كملات، كناقص على الصوت هو كملناه. غنشوفوا دابا البلاصة فين كيركب l'active sound، فين حطينا البيفان بجوج، كاين baffle الكبير وال baffle extra كما شفتي معايا في الاول. OK ندخل دابا، ندخل تحت الطوموبيل. ها عندك هنا خلينا هذا مفتوح على قبلك، حتى باش تفهم شي واش بان لك ولا مازال. عاتر العذاب باش نصور لك المعلم. والله تا ندخل المعلم ونصور لك ال baffle فين جا. هو ال baffle الصغير شي câblage ديالو مbondé كلشي. هاد اللعيبة ترجع بلاصتها. وعندك الجهة اليمين، الجهة الثانية حتى هي. OK نحاولوا ندخلوا. OK الجهة الثانية هي هذه شي، ها هو ال baffle الثاني راه عطيت الصوت حتى ال baffle، ها هو الا شتي عطي لهاد الجهة هذه نيشان، الصوت كيخرج من هنايا. شوف هذه مازال تسد بلاصتها كلشي تسد exprès. خليت هذا مفتوح باش نديرو ال démonstration مع بعضياتنا ونشوفوا كيفاش التركيب كيكون. يلا نحيدو الطابيه ديالنا. OK نبلاصيو المايك باش نسمعوا الصوت مفلتري شوية ان شاء الله. واخا كما قلت لك قبل ما عمر ما كيوصلنا الصوت كما هو، مستحيل، من المستحيلات، ماشي شبه مستحيل. OK هاد les fibres هادو. يلا démarrer الطوموبيل، نكونيكتيو l'active sound ديالنا ورجع عندك. اول حاجة نكونيكتيو الطور ب l'application ديالو، وعنده l'application. حاجة وحده اللي ما شفتهاش يلا روماركيتي دابا هو gravé انا ال RS في الجانطات هادي. OK سيري OK. OK، نديرو الصوت ديال ال RS 6. سيري. مع الصوت كيطلع صراحة مع المايك اللي عندك كيكون تخرشيش، هادشي اللي خفت منه. سير. هادو بالنسبة للاصوات اللي متيليشارجين حاليا، وعندك بزاف ديال الاصوات اخرين اللي تقدر انت تيليشارجيهم. Voilà، شوف شحال من صوت ما متيليشارجي، كاع اللي فيهم ال OK راه متيليشارجين. شوف شحال من صوت ما متيليشارجيش، بزاف تقدر تيليشارجيهم، تقريبا شي 22 صوت كاين. شوف ما شاء الله، شي باش كتعجبك Thor la marque russienne. حيد عندك هاد ال Jet Fighter وهاد ال Rocket هذا، حيدهم هذوك ما تيليشارجيهمش. ال RS 3 سالينا معاها de A à Z، قلنا نشوفوا ان شاء الله طوموبيلات اخرين اللي جايين، نحاولوا نسمعوا اصوات من غير هادو. طريقه الخدمة واش غتكون بحال ال RS 3 ولا لا؟ يلا خليك معايا في الجزء الثاني. لا يلا دوز حيد راه مقيد. L'installation ديال l'Active Sound ديالنا سالات في ال Cupra Leon، نحاولوا نسمعوا الصوت وما نرتكبوش نفس الغلط اللي درنا في الاول. الغلط اللي درناه سيدي في الاول هو ان المايك حطيناه حدا l'échappement، داكشي علاش dérangea شوية الصوت. نحاولوا نحطوه بعيد حنايا يكابتشي لنا الصوت. Démarrer. Voilà، بالنسبة نحاول ندير شي اصوات اخرين عاوتاني مختلفين اللي كانوا، بحال دابا Jaguar I-Pace ال SVR. سير كسيري. Voilà، كاين اصوات اخرين نديرو دابا، نديرو خليوه تكونيكتا حيت قد ما بعد من l'application قد ما كيديكونيكتا، حيت كيتكونيكطاو بالبلوتوث باش تعرف. OK، بالنسبة للبوتيك ديال طور راه غني بالاصوات، كاين بزاف، راه اكثر من 22 صوت، و chaque fois كدير mise à jour. بحال دابا ال mise à jour الاخرى راه فيها هاد بورش 911 اللي كاينه في ال mise à jour الاخرى. سيري. وباش نشرح لك في l'application كاين تقدر تنقص الصوت، تحكم فيه كما بغيتي، نقص الصوت، نقصو في ال ralenti، ال pop and bang، كدير ال mode sport الا بغيتي. ال mode sport كيجي configuré من عندهم هما. Ville هو المدينة كيكون ناقص الصوت ديالو باش ما يديرونجيش، وال personnalisé او ال perso انت اللي كتبيرسوناليزي كما انت بغيتي. سير. الى هنا انتهت رحلتنا مع ال Cupra Leon، وهنا غنكونوا سالينا ال vlog ديالنا باش نوريك ال Q5. نقدروا نعاودوا ندوزو معاك شي طوموبيل من غير groupe Volkswagen. دوز حيد راك مقيد. Voilà، حنا باقيين معكم في ال vlog l'Active Sound. هاد المرة واحد التجربة تكون شوية مختلفة. معنا واحد l'Ateca اللي déjà ركبنا لها Active Sound، speaker واحد وال baffle الصغير ال extra كما شفتي في الطوموبيلات اللي قبل. رجعات علاش؟ باش نديروا ليها speaker الكبير الثاني، يعني يوليو عندنا double speaker ياك، ويتزاد عليها ال extra speaker. وعندنا Q5 اللي حنا مانستالين ليها، باقي ما جمعناش على ال pare-chocs حيت باقا فيها خدمة اخرى، مانستالين ليها speaker الكبير وال speaker الصغير. دابا التجربة اللي غتكون عندنا غنسمعوا اول حاجة ال Q5 اللي راكب ليها واحد speaker زائد ال extra، ما راكبش ال pare-chocs. نسمعوا l'Ateca واحد speaker وواحد extra حتى هي، ومن بعد نعاودوا نسمعوا l'Ateca double speaker وواحد extra باش نديروا على المقارنة في الاصوات. ولا ما اقتنعتيش في الطوموبيلات الاولى غتقتنع دابا ان شاء الله. يلا نتلاقاو من بعد l'installation ديال هذا ال speaker هذا ونسمعكم الصوت l'Ateca، ولكن قبل نسمعوا ال SQ5 و l'Ateca في l'origine. نسمعوا ال Q5 باش ما نطيحش نفس الغلط ديما كنقولها، نحاول نبعد ال baffle حيت كندير واحد الغلط داك النهار، حطيت ال baffle قريب، رجعت الفيديوهات قبل يلاه بديت المونتاج بدا كاين فرق في الصوت. قبل ما نديماري ونوريك les speakers فين راكبين، ها هو ال speaker الصغير شي هو هذا، ها هو، والكبير هو هذا حدا l'échappement نيشان. كيف ملي كيخرج لي فيت الصوت كيعطيك بلي راه في l'échappement. سير démarrer. سيري. بعدو هنا. سيري سيري بارك. هنا غنكونوا سمعنا ال Q5، دابا نسمعوا l'Ateca قبل ما نركبوا ليها ال double speaker، يعني speaker واحد و baffle صغير. هنا دير المقارنة، ديمارينا l'Ateca، هنا دير المقارنة بين الصوت ملي كيكون راكب ال pare-chocs وملي ما كيكونش راكب، حيت هذا l'Ateca وال Q5 راه راكبين فحال فحال، مركبين نفس ال pièce. نحطو ثاني الميكرو بعيد شوية. نديزاكتيفي دابا باش تعرف نديزاكتيفي، نحاولوا نكونيكتيوهم l'application. هو الاول شعل contact باش اكتيفيوه. تليفون 1% في اي وقت يقدر décharge. هو كنظن هو démarrer. بلاش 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 اللي باقي لنا choisir la voiture ATK première génération. Donc هي هذيك صافي. Terminer, enregistrer. OK, démarrer ال ATK, démarrer démarrer. نبعدو شويه، سير. انا نبارطاجي معاك واحد اللعيبة ما كايناش الطوموبيلات كاملين. Démarrer démarrer démarrer. ممكن الطوموبيلات اللي فيهم كاين اللي ركبنا les Active Sound vérifier، تقدر تبدل الصوت من ال cruise control. كنظن ال cruise control شي هو ساكت دابا. دابا دزنا سيري. سيري دابا انا نكونوا سمعنا ال ATK. صعيب دير مقارنة حيت هادشي صوت ماشي هاد جوج تصاور تحطهم. المهم ناخذوا فكرة على الصوت، speaker واحد و extra speaker في ال ATK، ونركبوا ليه هاد ال baffle الثاني ونشوفوا واش تبدل شي حاجة ولا لا. الهدف الاساسي قلنا من les vlogs هو نصوروا شوية ديال التكنيك، نشوف الميكرو شحال نصوروا ديال التكنيك. اجي نشوفوا كيفاش نديروا انستاليو، كيفاش يتانستالا l'Active Sound ديال داك speaker واحد. باش تشوفوا شوية ال branchement ديالو، normalement كيتبرونشا en parallèle مع اللي كان في الاول. هذا هو ال boîtier اللي كيجمع. طلع شوية ال boîtier بيدك دير voilà فهمتي. Voilà ال boîtier هو اللي جامع les Active Sound كاملين، ال speaker الصغير وال speaker الكبير، وهذا اللي غنزيدو حتى هو. دابا اللي غنزيدو حتى هو راه هو هذا الخيط ديالو شتي، وهذا ال branchement ديالو كيتبرونشا parallèle مع الاخر باش الصوت كيكون équilibré. كما كيتمشى في كما كيمشي الصوت في الاول يمشي في الثاني، ما يكونش فرق بيناتهم فاش كتطلق ديك ال pop and bang. صافي l'ATK مبقاش فيها بزاف les câbles، كلشي داز، بقى لنا نجمعوها ونضربوا واحد الاطلاله خفيفة من تحت الناس ونجبدو. كاين ديال الثمن ديالها 45. قلبوا على ال défaut ها هو هذا باينة، هذا القديم كنظن. شنو هي؟ واحد المرة شنو وقع؟ هذا يكون القديم. هذا علاش؟ حيت الموسخ الجديد ها هو قشعته. علاش كتاني تنعرف تعرف فحالي فحالك. قلت لك هذا يكون القديم علاش؟ حيت موسخ. هذا الجديد هذا برت انا فحالي فحالك. يلاه شفتو شتي علاش؟ يلاه شفتو حيت كتهبط l'atelier ديال ال soudage، ما كنسوديوش عندنا هنا في المحل، داكشي علاش ما كنكونش عارفين بلاصة وخص نلقاو على بلاصة مزيان وصافي. واللي مهم ويكون لاصق في les normes، كيلصق ب les supports ديالو. نجمعوا ال câblage ديالنا، نركبوا les caches بلايصهم، ونسمعوا الصوت ديال double speaker زائد speaker extra. هنا نتيليشارجيو صراحة واحد الصوت اللي هو خطير ديال ال Mégane RS. هذا الصوت هذا حيت البوتيك كما شتي معايا قبل راه كاينين بزاف الاصوات. نتيليشارجيو هذا الصوت هذا وان شاء الله تسمع شي حاجة مبدله عاوتاني. اصبر معنا حيت يقدر ياخذنا شوية الوقت. احسن طريقه تسجل تيليشارجي بها الاصوات هي تلونسيهم وانت في الطريق. اسمح لنا اخويا ما نقدروش نجاوبوك، مع كل احتراماتي كنصوروا vlog اللي كنت نيت. كنديرو Mégane RS، سكت و démarrer، démarrer. Connecté. لا مكونيكتي ما عرفتش. لا لا هادي زعما السلام. فين الشرف؟ بخير هانيه، واش مزيان؟ مزيان. تيستي معاك، خلينا نتيستي معاك الاتيكا، نشوفوا الصوت ديال نتيستيو دابا ال Mégane RS. دير Mégane RS شي صوت اخر. M3 كيتعطل شوية صراحة، في هو احسن وقيته تيليشارجي فيها الاصوات هو ما تكونش شاد الطريق مثلا في l'autoroute، هذا ما تحتاجش l'active son، كتلونسي الاصوات كما بغيتي. حتى ديال ال RS راه مزيان، RS 6 وال RS 7 حتى هو مزيان. Voilà خدم الصوت ديال ال Mégane RS، ياه ديرو في ال mode sport. صافي نرجع شوية للور بسريع، نحاول نبعد، ربما كنت كنديرونجيكم قبل. دابا راه كنحاول نصور وما كنسمعش الصوت صراحة، كنرجع ونبغي ندير مونتاج كنسمع الصوت، فما يبان ليا شي test بغيت نديرو كان فيه الصوت المايك كيتسمع فيه التخرشيش ديال l'échappement، راه نانولي الفيديو نقطعو وندوز معاك للطوموبيل اخرى، حيت كاين بزاف الطوموبيلات صورناهم ما يحتاجش زعما يدوزو كاملين، حتى الا قدرنا ندوزو كاملين مزيان، ما قدرناش صافي. يلا تصحيح راك مقيد. اخوان نحبسوا هاد ال vlog هنايا لاخر النهار، غنحبسوا في ال comparaison ما بين ال Q5 وال SEAT Ateca. الاصوات سمعتيهم، غنخليو شوية الجزء الثاني ان شاء الله. اسمع l'active sound راكب في ديك ال CLA، حتى ما كاين les active sound. غنتلاقاو ان شاء الله في الجزء الثاني، تقدر تشوف معنا ال CLA حتى هي. الجزء الثاني كاين واحد المفاجاة ان شاء الله، active sound original تاع الاودي خارج d'origine في واحد الاودي صورناه لكم باش تشوف الفرق ما بين d'origine واللي كنركبو حنايا. يلا نتلاقاو في الجزء الثاني، وجزء حيدرك مقيد، وما تنساش دير abonner. خويا حسين واش سمعتي؟